السلام عليكم حباباتي وحبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، بحال جديده، احوال طيبه. ان شاء الله كلكم تكونوا لاباس، ومبروك العواشر، وتعاوشروا وتعاودوا بالصحة والسلامة والرزق والتيسير ان شاء الله كل واحد. اليوم غنشارك معكم واحد الحلوه غنديرها على شكل سيجار، ومرحبا بكم، الف مرحبا. انتم معايا تبعوا الفيديو تاع الاخر وغادي يعجبكم، وساهله ماهله، وفي اي بيت غادي تلقاو هاد المقادير ساهلين وموجودين. مرحبا بكم والف مرحبا، يلا مرحبا بكم. لا غنوريك دابا، غنشارك معكم الطحين ديال الكاوكاو. هاد كاوكاو، كيلو ديال الكاوكاو مفسخ من القشرة ديالو، محيداها ليه. ودابا غادي نشارك معكم الطحين ديالو كيفاش غادي نطحنو، وعاد ندوز نشارك معكم العجينة ديال السيجار. هاد السيجار غنديروه على كاوكاو وغيجي زوين، يجي من داك الرفيع ويجي فيه النكهة ديال اللوز، يعني بحال راكي دايرة السيجار باللوز. مرحبا بكم والف مرحبا. بسم الله وعلى بركة الله. دابا انا غادي نبدا نطحن كاوكاو كما كتشوفوا. غادي نطحنوا به السنيده، غنسيب معاه السنيده، كل رمية غندير معاه شوية السنيده ونطحن. انا ما بغيتش نديرو حلو بزاف، غندير عاد الكاس هذا بركة كافي. ما بغيتوش يكون حلو بزاف، وغادي تنطحنو غادي نذوقو، الا جاني مسوس من السكر غادي نزيد شوية. مرحبا بكم والف مرحبا. بسم الله وبركة الله. انا غادي نطحن هاد اللوز هذا بلا ما ندير عليكم الصداع، بلا ما يجي الفيديو فيه الصداع. هذا غنطحنو كله. بعد ما طحنت الطحنه الاولى تفرشش كما هذا القياس هذا، ولا جاكم ناشف غتزيدوا واحد المعلقة ديال المزهر بحال ما هكا، وتعاودوا طحنوا. انا غنطحنوها في الدار، ما كانت ديك الطاحونه ما شفتوا. نبقاو نطحنو ونعاودو تيولي معلك. دابا مازال غنزيدو شوية د المزهر، وبلا ما يجيني الفيديو طويل انا غادي نطحن ونرجع نوريكم كيف. بعد ما كملت الطحين ديال الكاوكاو، كيلو ديال الكاوكاو كله طحنته بالسكر وبالسكر سنيده ومزهر. دابا ها هو صافي نيلته مزيان، شوفوا كيفاش جا. هانتوما دابا نبقى نديرو حربلو على هذا الشكل هذا. ودابا غندوز نعجن العجينة تي غنشاركها معكم، ومرحبا بكم. هانتوما انا غنحيد هذا نخليه على جنب، وعاد ندير العجينة ديال اللي غنخدم بها السيجار ديالنا. يلا بسم الله على بركة الله. هما يعني قياس جوج معالق ديال كبار ديال الزبدة. الزبدة اللي بغيتو ديروها ديروها ماشي مشكل. وعندي هنايا جوج معالق ديال الزيت، جوج معالق ديال الزيت مائدة. وعندي هنايا قبصه ديال الملح، ضروري من الملحة. وعندي هنايا مزهر، غنعجنها بمزهر حتى لما قد تكون القرعة ديال المزهر كملوا بالماء. بسم الله على بركة الله. نرمل هاد الزبدة مع الطحين. تنسجم مع الطحين، يعني نحربلها هكا مع الطحين. ترمل مزيان. باش ما تبقاش لكم في جهة وحده في العجينة ولا هذا، حتى تعرفوها راه صافي دابت في وسط الطحين. باش كتجي ديك العجينة هشيشه وكتجي زوينة وبنينه، العجينة ديال السيجار. هاد العجينة يمكن لكم تخدموا بها حتى الكعبة، كعبه ولا الكعك ولا اللي بغيتو. صافي ندخلوها في الطحين مزيان حتى كتدخل في الطحين، عاد غنديروا الماء المزهر. ما قدناش هذاك المزهر نزيدوا الماء. دخلوها في الطحين هكا مزيان باش ما تبقاش كل بلاصة فيها ديك الكويرات ديال الزبدة، باش الزبدة تدخل في الطحين باش ما تبقاش لينا مكوره في بلاصة واحدة. صافي دابا دخلتها كلها في الطحين، نبقى ندير الماء. بسم الله على بركة الله. ما تكونش مرخوفه بزاف وما تكونش قاصحة بزاف. اللي كتجي قصح من العجينة ديال الرغيف. قاصحة شوية باش ما مهوره تكون شوية قاصحة. باش نزيدها الماء دابا غندخل فيها هاد الماء القرعة ديال المزهر صافي، وغندلكها باش ترخف. ندلكوها بحال هكا باش ندخلو في هذاك الطحين اللي بقى ناشف، باش ما نزيدوش الماء. راه ديك الزبدة وهذا كتعطي ثاني، تعطيها ثاني الهشاشه ديال الطرطاب. كما كتشوفوا راه كلشي درتو على عينيكم، كلشي درتو قدامكم، راني ما قطعتش كاع الفيديو اللي بديت نعجن حتى غنسالي. المهم هي العجينة مكوكو راه ساهل، اي واحد يقدر يطحن كاوكاو. العجينة هي المهمة. كما كتشوفوا غادي ندلكها مزيان. بسم الله على بركة الله. بعد ما ارتاحت لينا العجينة غنطلقها بحال هكا بالمدلك ونعاودها في الماكينه. الماكينة ما كتجينيش هنا على ال potager، كتجي على الرخامه غليظه، كتجي على الطابله. غنمشي نطلقها في الطابله ودابا نرجع معاكم. هاك غنعطيها الايمان نطلقها ليا بحال هكايا وغتعطي ترجع تجيب نطلق وحده اخرى تاني بهذا الشكل هذا طويل باش تجيني على الماكينه. شي العجينة شحال كانت قاصحة وكاكونو جات رطبه، ملي درتها دلكتها مزيان رطابت. دابا انا غنبدا نشكل السيجار ديالي كما كتشوفوا، الورقة ديالو ها هي وجات رطبه. صافي غادي نبدا نبرم هكا مع الحال سخون، العجينة دغيا طابت. صافي كيف ما شفتوا انا حربلتو وقادرتو، غنشكلو دابا على شكل سيجار، ونبقى هذاك اللي قطعته الاول هو اللي غادي نشكل به. كيجي زوين وكيجي اقتصادي ولذيذ. على هذا الشكل غنمشي عليه. صافي هنايا غادي نديرو في الريطه هذا على هذا القياس، وغادي نديرو هنا في الصفر ديال البيض، البيض ديال البيض عفوا، البيض ديال البيض غندوزو في البيض ديال البيض وندوزو هكا في الجلجلان. كيعطي هذا المنيضر هذا، كيجي واحد المنيضر زوين. شوفوا كيفاش كيجي. صافي ونحط ساهل، ندير بحال هكا. صافي وننزل فيه الطاوه. نفندوه بحال هكا في الجناب باش ما يخرجش لينا. صافي وغنعملو هنا في الطاوه. على هذا الشكل هذا شوفوا كيفاش تيجي، يجي واحد المنايضه فيه زوين. صافي غنمشي على هذا الشكل هذا حتى نسالي باش ما يجينيش الفيديو طويل. هنايا غادي نقطع دابا. صافي غنكمل هذا الشكل هذا بحال هكا، غنمشي على هذا الشكل هذا. وساهل وكيجي اقتصادي وكيجي ساهل ومنظر فيه زوين. شوف كيفاش كيجي. تقريبا قربت نكمل الطاوات بجوج كما كتشوفوا. دابا قربت نكملهم ونخليه تيتشمع مزيان ويشد راسو، عاد نشعل عليه الفران. صافي ساليت السيجار ديالنا هو كمل. دابا انا غندخل الفران. شو تبارك الله خرجت لي جوج طاوات زوينين. دابا غندخلها الفران وهانتوما معايا تطيبوا، غنتلاقاو ان شاء الله. شوف كيفاش جا، كنخليه حتى كيتشمع شوية تينشف عاد كندخلو يطيب، ما كندخلوش ديك الساعة. صافي الحلوة ديالي طابت، السيجار ديالي طاب وجا زوين ولذيذ، ما نقولش لكم كيفاش جا غزال. ها هويا جوج طاوات طابو، جاو زوينين ولذاذين. انا راه دقت وحده، ما صبرتش، دقت وحده باش نرد عليكم الخبار. دقت وحده واخا باقي سخون، شوف كيفاش جا مقرمل وجا زوين، جا المذاق ديالو زوين بحال كتاكلي الكعبه. دابا انا ساليت الحلوه ديالي، شاركتها معاكم وجات على شكل سيجار وجات زوينه وبنينه، ونتمنى تجربوها وتعجبكم. كما كتشوفوا هانتوما كيفاش جات، وجات زوينه ومتحفه وزوينه على مزويناتها. هانتوما كيفاش جات، نتمنى تجربوها. كلشي المقادير درتهم قدامكم، نتمنى تجربوها وتعجبكم وردوا عليا الخبار، وبصحتي وبصحتكم. جات ساهله ماهله وزوينه. وبالسلامه عليكم وتهلاو في راسكم. مبروك العواشر، تقدروا ديروها في هذا العيد هذا، تجيكم ساهله ماهله. وخرجت ليا كميه كبيره، وهاد الطبسيل حتى هو راه خرجاتو، خرجت هو درتو هنا. وهذا اللي شفتو في البلاطو جا زوين، كلشي جا زوين تبارك الله، والصلاة على النبي عليا وصافي. يلا والسلامه عليكم وتهلاو ليا في راسكم.